يا ترى ثقتك في نفسك نسبتها كام؟ لو 100% يبقى الفيديو ده مش ليك، أما لو غير كده ففي 4 حاجات لو عملتهم هتزود ثقتك في نفسك، وده زي ما بيقول كتاب قوة التفكير الإيجابي. الأولى، صورتك واعتقادك عن نفسك من أهم الحاجات اللي هيسعى عقلك لتحقيقها، فلو حاطط صورة إنك شخص ناجح ومميز وبتكرر ده باستمرار، عقلك هيسعى لده ويشتغل عليه، والعكس صحيح. التانية، وانت ماشي في طريقك لازم هتقابل صعوبات وعقبات، قسمها وواجهها واسعى انك تحلها وما تأجلهاش، وخليك متأكد ان ربنا مش هيحط حاجة في طريقك غير لما تكون قدها، وكمان هتزود خبرتك. التالتة، مش من الطبيعي انك تقارن نفسك وانت في بداية اي حاجة بالناس اللي بقالها فترة شغالة في الحاجة دي، محدش مر بظروفك ولا بتجربتك، وكمان انت ما شفتش بداياتهم كانت عاملة ازاي، محدش بيوصل مرة واحدة. الرابعة والأهم، ثقتك في نفسك هتزيد وتقوى بثقتك في ربنا، وإيمانك إن ربنا حط جواك إمكانيات وقدرات رهيبة ملهاش حدود، انت بس محتاج تشيل التراب من عليها وتشتغل عليها وتنميها. أنا محمد بداري، يومكم جميل.